مرحبا بكم مجددا اعزائي المشاهدين في قناه فاتي ديليس الزلفله والنمدمه اللام. بوجوردي حبيت دابور نقول لكم سمحوا لي على هذا الغياب القصير اللي درتو، ولان ما كاش عندي الوقت باش ندير لكم لي فيديو. بصح اليوم راني جيتكم وجبت لكم معايا وصفه مملحه اللي هما لي مونشون فرomاج. اذا اليكم المقادير التاليه. الوغ واش يلزم لنا بهاد لي مونشون؟ يلزم لنا لا بات فويتي كما راكم تشوفوا. دونك حنا درناها مع بعض وتلقاو اللين تاعها في صندوق الوصف. عندكم هنايا 50 غرام فرينات دوزاج، 8 حبات فرماج اون بورسيون، ولا عندكم لو فرomاج فوندو تاع الميزان ديروا هذاك. عندكم هنايا 2 حبات بيض و500 غرام حليب. عندكم واحد نص مغرفه قهوه تاع فلفل الكحل، وعندكم هنايا واحد مغرفه قهوه تاع الملح. اذا نروح نوجدوا هاد لا كريم او فرomاج. الوغ الحاجه الاولى اللي نديروها نحكموا هاد الحليب لي 500 غرام تاع الحليب. دونك نحيو ان بوبري 10% دون ان بتي بول هكذا، غير شويه ماشي بزاف والباقي نديروه دون اون كاسرول كما راكم تشوفوا. هاوليك نزيد له الفلفل الكحل ونزيد له الملح ونحطوه على نار نخليه حتى يغلي. دونك حنا ما بيد يغلي لنا الحليب اللي حطيناه فوق النار، نحكموا لي 10% تاع الحليب اللي نحيناه دون ان بتي بول، نزيدوا له 2 حبات بيض كما راكم تشوفوا. هايليك نزيدوا لي 2 زو ونزيدوا لا فارين لي 50 غرام دو فارين هنا ونخلطوهم مع بعض. يعني لا بريباراسيون تاع هاد لا كريم او فرomاج تشبه اكزاكتومون لا بريباراسيون تاع لا كريم باتيسيير. وشنو هادي جايه مالحه ولا كريم باتيسيير جايه سكري، مي سي بريسك لا ميم ميثود. اذا نخلطوهم بيان هاد لي زانغريديون البيض ولا فارين، نحيو كامل لي غريمون اللي فيها. كي يغلي لنا الحليب هنا وين نفرغوا هاد لو ميلونج لداخل ونخلطوه حتى يولي لنا ثقيل. اذا اخواتي الحليب تاعنا هاوليك دونك غلا. واش نديرو له دوكا؟ نفرغوا لي 10% اللي خلطناهم تاع البيض وتاع لا فارين وشويه تاع حليب، نديروه لداخل هكذا هاوليك. دونك نعاود نرجعو على نار ونخلطو نحركو حتى نشوفو يتقال. كي يتقال لنا نحيه من النار. فوالا دوكا نرجعو للنار باش نخليه يتقال. الوغ هاوليك كيما راكم تشوفوا لا كريم كيفاش عقدت لنا. هايليك دونك عقدت لنا تري بيان. دوكا نحيوها من النار سي بون راهي واجده. هايليك دونك واش نديرو دوكا بعد ما عقدت لنا ونحيتها من النار، هادوك لي 8 بورسيون دو فرomاج فوندو نديروه لداخل. هايليك الا نفرغوه لداخل كي يكون سخون باش يذوب لنا، ونحركوه هكذا حتى يذوب كامل داخل هاد لا كريم. دونك سا فا لوي دوني ان تري بون غو. يعني ننصح الاخوات هاد لا كريم او فرomاج يديروها في بلاصه لا صوص بيشاميل. au lieu ديري لا بيشاميل ديري هاد لا كريم او فرomاج، ça va donner encore plus de goût à tes plats. moi c'est ça que je fais. par exemple كي تحبوا ديروا لي لازان ولا ما ديروش لا صوص بيشاميل، ديروا هادي سي ميو راح تبنن لكم الماكله ديالكم. فوالا هايليك الفرomاج كامل داب. فوالا كما راكم تشوفوا وداب لي بالخف الفرomاج. دونك نخليها ترتاح تبرد باش نبداو نديرو لي مونشون او فرomاج ديالنا. الوغ ماتنون رايحين نديرو لا بات ديالنا. دونك اون با ايطالي لا بات فيتي. هاوليك ندير لها شغل ريكتونغ هكذا. هاوليك دونك نقص لها شويه باش يكون عندي اللي يدفع. نقص لها غير شويه هكذا. فوالا دونك لاباط مايلقش تكون فريمون رقيقه ما تكون خشينه، تكون نورمال.
نديرهم كوم دي بودان. نديروها منخشنوهاش بزاف. شوفها نزيد لها شويه برك، يعني ليبيسور تاعها ان بوبري كيما لي فوي تاع لو ميلفوي اللي درناهم، ما تكون بزاف خشينه ما تكون رقيقه. فوالا دونك جو في غاليزي جوست لي كونتور تاعها هكذاك هكذا. افون ما نديرو لا كريم هنا خديت ان اوف اونتيي ها جو لي باتو، دونك نديرو هنايا ان بو دوف ici sur le bord. Voilà. نديرو غير شويه على الجنب، بعد نحكمو نوتر كريم او فرماج هايليك. دونك نعمروها هنا، يعني ماذا بيكم تستعملوا لا بوش ادوي باش تجيكم الخدمه فريمون بروبر، ما ديروش بالمغرفه ولا هايليك. فوالا دونك رايحه ندير سور لو بور هنايا في البديه تاع لو ريكتونغ تاعي تاع لا بات، ندير هنايا هكذا هاوليك تو لو لون، نخلي غير شويه في لي زيكستريميتي تاع لا بات، ما نلحقوش كامل حتى لو بور تاع لا بات. من بعد ندور لا بات ديالي هكذا كيما راكم تشوفوا هاوليك، ندورو هكذايا ها جو سود بيان، ونعاود ندورو بوغ لا دوزيام فوا. فوالا دورو خطره ولا دوزيام فوا تاني. ابخي تحكموا البيض ديالكم اون باديجون هنايا سور لا بات كيما راكم تشوفوا. فوالا باش جوست باش ما يتحلوناش وتلصق لنا. دونك اون كوب افيك اون غوليت. فوالا كوبيو هكذا كيما راكم تشوفوا، ونزيدو ندوروها باش نغرقوها كامل. هاولي كيما راكم تشوفوا دوك نوريكم. فوالا هايليك. دونك هاد لوفيرتور هادي اللي نحطها فوق السنيوه باش ما يتفتحوناش، وفي لي بونايا بيان سور نتكيو هكا عليهم بصبعتينا وندوروهم هكا لداخل باش ما يتحلوناش. فوالا ونحطها بيان سور في السنيوه هكذا. فوالا كيما راكم تشوفوا حطيتها في السنيوه ها. فوالا دونك نزيدو ان اوتر بودان، حنوريكم نزيد ان اوتر بودان توجور اون باديجون لو بور تاع لا بات بالبيض هايليك. نزيدو نحطو لا كريم فوقها كيما قلت لكم، ما تلحقوهاش كامل في لو بور، تخليو غير واحد دو دوا. دونك نحطها هكذا هنايا لا كريم. فوالا ونزيد ندورها كيما قبيلات، ندور دو تور اي دمي ان بوبري. فوالا نزيد ندورها هايليك، وندير البيض قبل ما نقطعها. ندير البيض دابور هايليك، نقدم لكم شويه باش تشوفوا. فوالا هكذا درت البيض. دونك نقطع لاغولات هايليك ونعاود نروليها باش نغلقها كامل. اي بيان سور جابي سور لي بور هكذا، ندخلهم لداخل تاع لو بودان. هنا تاني لا ميم شوز جابي وندخلهم لداخل كيما راكم تشوفوا. فوالا مي لوفيرتور تاع لو بودان ديالنا هو اللي نحطوه فوق لو بلاطو. Alors voilà, donc j'ai façonné dans mon champ fromage
كما قلت لكم الا نقلبوهم لي زيكستريميتي هنايا، نقلبوهم لداخل، ولوفيرتور هذيك نحطوها على لو بلاطو باش ما تخرجلناش لا كريم. دونك جو بريفير نديروهم هكذا دي غران بودان كي يطيبوا يكملوا كي يطيبوا لنا بيان كوم يفو، تما وين نقطعوهم مي ما يليقش تقطعوهم كي يكونوا هكذا قدوره، سينو كامل هذيك لا كريم تخرج لكم في لي كوتي. دونك ميتنون اون فا باتيجوني افيك ان 9 انتيي من الفوق هاهيك. دونك اون فا فير ان 9 الفوق كامل سور لا سيرفاس هاهيك. تحبوا تدخلوهم هكذا في الفور دخلوهم، مي انا رايحه ندير لكم ان بتي ديسان عليه باش يجونا شابين جوست افيك ان كوتو. ندير لكم ان بتي ديزاين فوالا. نحكموا الموس ونديروا هكذا لي زوفرتور لي ما يليقش تلحقوا لا كريم، جوست لا بات تقطعوا برك شويه لا بات من الفوق. نوري لكم هكذا. دونك هاوليك كيفاش يجيكم. ديروا شرطات بالموس كامل فوق لو بودان باش في الفوق يزيدوا يتحلوا لنا ويجونا شويبين فوالا. دونك بور لا كريم خليت شويه دو كوتي، دونك هذا هو اللي نسحقوه بور لا ديكوراسيون اللي نديروه سور لي بور في لي بوج بدير. نديرو شويه تاع لا كريم وفرماج هذه اللي نحيناها ونزيدو لها لو فرماج رابي. دونك هذا نخلوه دو كوتي. لو فور راني شعلتو ا 350 دوغري فahrenheit، واللي عندها لو سيلسيوس ديرو ا 180 وطيابو يكون ما بين 40 45 دقيقه. دونك القلابات فايتي طيبنا فريمون تري بيان من الداخل. اذا اخواتي هاملك لي مونشون ديالنا طابو كما راكم تشوفوا جاونا فريمون بيان دوري كروستيون بيان دوري. وكما راكم تشوفوا هنايا لا كريم كامل ما خرجتش دونك سي بور سا قلت لكم دو بريفيرونس ديروا ان بودان هكذا طويل كي يطيبوا نقطعوهم دي مورسو. دونك هنايا كيفاش نقطعوهم، هنا يعني يرجع لكم نتوما تحبوا ديروهم طوال تحبوا ديروهم قصار، حنا نديروهم يعني موين. دونك نحيو هاد ليكستريميتي وين قلت لكم تلويو لا بات ليكستريميتي هنايا. دونك نحيو له هاد لوبو فوالا. دونك نقطعوهم هكذا ببخي ماشي طوال ماشي قصار، يجوا متوسطين هاوليك. شوف كيفاش يبان لكم هنا لداخل بان لا كريم وفريمون طايبين طايبه لا بات فايتي لداخل. دونك ناخذوا القيس تاعها الاولى هذه اللي قطعناها نعودو نقيسو عليها هكذا هاوليك، نزيد نقيس عليها تاني هاوليك. هاد لوبو نحيه بيان سور. هاوليك كيفاش يجوكم يعني يجوكم متوسطين. دوكا باش نديرو هذيك لا ديكوراسيون كما قلت لكم او ديبي نحيو شويه تاع لا كريم وفرomage on réserve un peu de côté. et وهنايا عندكم لو فرomage râpé bien sûr، تحبوا ديروا الشيدار تحبوا ديروا الموتزاريلا واش عندكم ديروه. دونك كيفاش نديرو لا ديكوراسيون ناخذو افيك اون بتيت سباتول ناخذو شويه تاع لا كريم كما راكم تشوفوا ونديرو هنايا في لو بور بليتو في لو كوتي كامل في لو كوتي هكذا ونزيدو لوط كوتي اوسي هاوليك. علاش نديرو هاد لا كريم باش لو فرomage ديالنا يلصق هاوليك. نديرو جوست ابان لي كوتي ونرمدوهم هكذا داخل لو فرomage فوالا يجوكم هكذايا فيهم لو فرomage دي دو كوتي. انا نستفوهم هنا نزيد لكم واحده اخرى فوالا. نديرو كامل لا كريم هكذا ونزيدو نرمدوهم بالفرomage هاوليك.
دونك راح نكملهم هكذا كامل ونعاود نرجع لكم. بون فوالا هامليك لي مانشون دونك كملناهم كما راكم تشوفوا. on les a décorés avec un peu de fromage sur les côtés. والتقطاع كما قلت لكم نقطعوهم كما تحبوهم طوال تحبوهم قصار، يعني هذا يرجع لكم نتوما. دونك سي سا كيفيه سهله ومليحه سورتو في شهر تاع رمضان. هايليك الوغ هذا لكاش ما عندكم دي كيسيون ولا سور هاد لي مونشون ما تنساوش خلوا لي لي كيسيون في لي كومونتير اي موا جو في ريبوندر. جربوهم في الدار، يعني حاجه سهله ومليحه في شهر تاع رمضان كما قلت لكم. الوغ سي سا دونك جينا في نهايه الحصه تاع اليوم. معني نقول لكم الا بقاو على خير ونتلاقاو ان شاء الله بفيديو اخر ومع وصفه اخرى، والى اللقاء.